والله كنت عارفوا معجزه ديال قشور البنان، والله ما تبقاو تلوحوهم، غتخبيوهم، غديروا ليهم بحال شي كنز عندكم في الدار. عرفتوا البنات، قسما بالله قشور البنان كيحيد التجاعيد والحبوب والاطراس ديال الحبوب والتصبغات النمش، وكيخلي الوجه ديالك صافي كالبلاره. البنات ما تبقاوش تلوحوا القشور البنان، واللي يخزنوهم البنات في الثلاجه في الفريغو، راهم عندهم فوائد كثيره على البشره، على الشعر، على الجسم، على السنان، يعني عنده واحد الفوائد واعره واعره بزاف. دابا نعطيكم البنات بزاف تاع الوصفات بقشور ديال البنان. المهم هاد الوصفه هادي راه كتبيض الوجه والله، ثم والله كتخليه يشعل، واخا يكون عندك الكلف، واخا يكون عندك التجاعيد دوك الغلاظ ولا الرقاق، كيف ما يكون عندك التجاعيد بهاد الوصفه هادي قسما بالله حتى غيتحيدوا. انا البنات راني كنحلف وانا صادقه. المهم هنايا غادي نحتاجو قشور ديال البنانه، غادي ناكلوا البنانه اختي، وغادي ناخذوا القشور ديالها وغادي نقطعوها بحال كطريفات صغار. المهم البنات انا مزوقه فيكم العار يا اختي، العار. نزلي دابا خلي لي واحد لايك، والله اختي تندير كل ما في جهدي، كل مجهوداتي كنحطهم، واختي ما كنشوف من عندك حتى شي لايك، حتى شي تفاعل مع اي فيديو كنحطه. اختي راني كنحط لك الوصفات مجربه مليون في المية قسما بالله، حتى كندير لك الوصفات اللي واعرين وطبيعيين، ما كندخل حتى شي حاجه اللي كيماويه اللي غادي تضر لكم الوجه ديالكم. وبالعكس البنات اي وصفه كتمشيو ديروها كتعطيكم نتيجه، سواء الشعر ولا الوجه ولا الجسم ولا اي حاجه كانت، كتعطيكم نتيجه. وكتخليوها ليا في التعليقات، وكتدخلوا عندي الانستغرام وكتقولوا لي والله الا فرحتي كتكون اكثر من فرحتكم. المهم البنات هانتوما كناخذ جلوف ديال بنانه او قشور موزه، غادي نقطعها بحال هكا قطع صغيره ولا طريفات صغار، وغادي نديرهم هكا في الكاسرونه. المهم البنات عرفتوا واحد الطريقه كنديرها انايا بجلوف البنان، يعني كتسرع تطويل الشعر. كناخذ البنات مثلا ناخذ هكا كاسرونه ندير فيها جلوف ديال البنان، وكنزيد عليها زيت نباتيه، وكنخليهم حتى كيدبالوا يعني يطيبوا، حتى كيبان لي داك البنان جلوف ديال البنان دبالوا ليا، كنصفي داك الزيت وهو اللي كنولي كنستعمل شعري. المهم هنايا البنات ندوزو للوصفه ديال التبييض. غادي ناخذ الروز كيف ما يكون نوعه البنات، كيف ما يكون بسماتي ولا العادي ولا المهرس ولا الطويل ولا الرقيق، المهم اللي عندك اختي اللي موجود عندك في الدار استعمليه. هنا غنستعمل واحد 3 المعالق اللي غيكونوا كبارين البنات. المهم هنايا راه حاسبه البنات 3 المعالق يكونوا كبارين يعني عامرين ووافين، ولا 4 المعالق ممحيين. وصافي البنات كما كتشوفوا درت هنايا 3 المعالق كبار ديال الروز مع واحد جلفه ديال بنانه اولا قشور بنانه قطعتها صغيره ودرتهم هنا في الكاسرونه. المهم غادي نزيد عليهم دابا واحد 2 كيسان ديال الماء. المهم هاد الوصفه ديال البنات راه كتعطي واحد الكميه كبيره، الا بغيتي ديرها حتى للجسم ديالك ممكن ديريها للجسم ديالك، اما الوجه البنات راه اش نقول لكم والله ثم والله كترد الوجه بالله، راه كيشعل. واخا يكون عندك كما قلت لك الكلف ولا الحبوب ولا لاطراس ديال الحبوب ولا النمش ولا كيف ما يكون الوجه ديالك حتى من التجاعيد اختي راه كيحيدهم، لحقاش الروز والبنان عندهم واحد الفوائد اللي كبيره على الوجه وحق الله العظيم اختي. المهم هنايا كما كتشوفوا غنشعل البوطه البنات وغادي نخليه يطيبوا ليا، بغيتهم يطيبوا ليا في دوك 2 كيسان ديال الماء. فهمتوا؟ يعني هاد الروز والبنان غيطيبوا ليا، ماشي يبقاو ليا قاصحين يتختخوا كما كنقول لكم ديما البنات. اللي بغا تضحك على هذه الكلمه هذه. المهم فيما كنقولها لكم كتبداو شادين بيا اختي القشابه، انا قشابتي واسعه، اللي بغى يقول شي حاجه غير يقولها. المهم انا هي هذه طبيعيه، ما كنتصنع لا في كلامي لا في حتى شي حاجه. يتختخوا ليا مزيان مزيان. ها نتوما البنات باقي هنايا ما تخليوش بحال هكا يطفيو عليهم، حيت الروز راه باين راه انه راه طايب، ولكن قشور البنان راه مازال ما طيباش. شفتوا البنات حتى كيطيب ليا مزيان مزيان مزيان، عاد ديك الساعه كنطفي عليه وغادي نحطو في واحد البواطه. نتوما شوفوا البنات شوفوا كيفاش طاب هذوك 2 كيسان اللي درت. ها نتوما بالماء ديالو، ما تحيدوا لا الماء لا والو، يعني نفس العبار اللي عطيتكم سيروا عليه باش تعطيكم هكايا نفس النتيجه ونفس كل شيء. المهم هنايا البنات حطيته في هاد الطاسه هذه وغادي نطحنوا مزيان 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 البنات. اللي عندها المونينكس وخافت لا تخسر ليها تخليه حتى كيبرد واحد شويه وطحنوه. هنا مازال عندي البنات شويه سخون، طحنته بالميكسور عادي يعني ما كيوقع لي حتى شي حاجه. كما قلت لك اختي عندك المونينكس خفتيها لا تخسر لك، خلي اختي حتى يبرد
حنا ما مزروبينش على الوصفه، خليها حتى كتبرد، وديك الساعه عاد بدا يطحني مزيان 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 حتى كتولي لك على شكل كريمه. البنات شوفوا البنات لاحظوا انها، شوفوا والله اختي اش غنقول لك، ما كرهتكش تنوضي دابا ديري، انا عارفه كتسمعي ليا ولكن راك معي كيزار، ما تنوضيش تصايبيها حتى كترشق لك. المهم كنتي كتصنتي ليا نوضي اختي عافاك صايبي لي هاد الوصفه هذه وطبقيها على الوجه ديالك، راه كتبقى مده طويله في الثلاجه ما كيوقع على حتى شي حاجه، بالعكس قد ما كتبقى قد ما كتخمر كتزيان، يعني كتعطيك نتيجه اكثر. المهم هانتوما البنات من بعد ما طحنتها، اللي بغى يستعملها بحال هكايا على الشعر ممكن يزيد لها زيوت، يعني يزيد الزيتون، زيت الكوك، يعني بحال الطريقه هذه يزيد لها يعني الزيوت. بالنسبه للوجه ما تستعمليش نهائيا الزيوت، غادي تستعملي بودره الاطفال او الطالق، مهم يكون ديال الاطفال من الاحسن، ما يكونش داك ديال اللي فيه الريحه ديال مثلا ديال اوريفلام، يعني دوك الطالق اللي كيكونوا شويه مجهدين، نتوما خذوا ديال الاطفال. المهم هذا البنات راني كناخذو من بلونتيل، ها هو هذا، يعني يكتب عندو الماكياج، تمام رخيص، راه ما عرفتش واش دايره 10 دراهم ولا. المهم درت منه معلقه، وغادي نزيد البنات معلقه ديال الحمص، معلقه ديال الحمص، راه خطير البنات الحمص، اش غنقول لكم اش كيدير للوجه، خطير واعر واعر واعر. انا كنتمنى اي بنت كتسمع ليا ما يخطاكش اختي من الدار، شي خوالك البوطه وما يخطاكش الحمص. المهم هنايا البنات درت معلقه ديال الحمص، معلقه ديال الطالق، ومعلقه ديال النيدو، فهمتوا؟ صافي دابا غادي نخلطها البنات مزيان مزيان مزيان، ندخل كاع جميع المكونات حتى كيدخل ليا لداخل، يعني جانس ليا المكونات، بغيتو طحنوه ما بغيتوش يعني كافي بحال هكايا. صافي البنات غادي ندخل المكونات. طريقه الاستعمال البنات اللي هي سهله بزاف، كل نهار في العشيه، انا كنفضل ماسكات البنات يكونوا في العشيه، يعني تكوني ما عندك حتى شي حاجه، ساليتي شغالك، يعني قضيتي غرضاتك، سخرتي كلشي قضيتي، نوضي اختي تهلاي ليا في راسك في الليل، يعني ترتاحي منها، يعني ترتاحي ومنها ديري ليا الماسك على الوجه ديالك وتخليه حتى كينشف لك، ماشي يكرم لك غير ينشف لك، وتبداي ديري بحال شكل تقشير، بحال تبداي ديري حركات دائريه وصافي البنات. عرفتوا البنات مباشره من بعد ما كتحيدي كيبان لك الوجه ديالك بحال الدري الصغير، رطب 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 رطب، ويعني عنده واحد الاشراقه، واحد اللمعان في الوجه ديالك، يعني هذه غير المره الاولى، مره على مره كيحيد لك الكلف، التجاعيد، الحبوب، الاطراس ديال الحبوب، الكلف، يعني اي حاجه كان لك في الوجه ديالك كتحيد. يلا البنات سيروا طيروا جربوا ليا الماسك وردوا عليا الخبر.